السلام عليكم اعزائي المتابعين واحلى المتابعين. لكم فيديو جديد وتحدي جديد. يا سلام، اليوم تحدينا من ارض اليمن الشقيق، اليوم اليمن السعيد. يا سلام، اليمن. تسلموا ايديك يا صفصف. يا الله، تسلموا ايديك. بصراحة اعزائي المتابعين، علامة الجودة مبينة هون. الله، والخلطة. معنا احلى رز يمني مدخن مع دجاجتين على الفحم. الله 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 شو الله. الشعر الحلو يا اللي سلام. حكيته؟ الله. الشعر قصيدة على فكرة، هي قصيدة. طبعاً. إنما الرز والدجاج والله المطبخ اليمني يؤكل نعمة. معنا. يا الله. صراحة طلع اللون الأصفر، البرتقالي، الأحمر، ألوان. الحفشكلات، الليمون البصراوي هذا. لومي الله اسمه. اللومي. يا انا بحب سلام. ريحته بس ما الحق اكله. الله الله، تحدينا اليوم روعة بصراحة، وسخن سخن سخن. اليوم أنا حماس. وعمر فريق وبابا أنا وحمودة فريق. فريق. ان شاء الله بنفوز ان شاء الله. أعزائي المتابعين، راح يكون تحدينا اليوم 10 دقائق، أنا ومحمد وعمر ولين. نعم. كالعادة أنا وحمود راح نكون فائزين. لا بس مرة. خلص إذا فزتوا إحنا خليناكم طيب تفوزوا. خلينا قبل ما نبلش بدنا نطعم صفصف. أعزائي المتابعين، طعمنا المصور قطعة دجاج صغيرة صغيرة، قطعة من الصدر، والآن دجاجتين متسويات بالتمام. نعم. يا سلام. خلينا بسم الله نشوف الرحمن الرحيم. اليوم شو رح يكون معنا 10 دقائق. بسم الله الرحمن الرحيم. بلش 10؟ أنا خايفة، بس استنى أنا كمان. نعصر شوية طب ليمون. فتت هلا نيدة فت الدجاج كان انتم حرين. مسموح؟ من ضمن 10 دقائق، مو هسه. من ضمن العشرة. okay. واحد، اثنين، ثلاث، بسم رح الله. بلش. الله، بسم الله. بلش. شوف الدجاج. بلش؟ الله، بسم شوف الله. الجناح. طب كيف عملتوا احمر بالطريقة هاي؟ بسم الله. سموا يا وعمر. حمودي سميت؟ شوي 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 شوي. قرب هي هذا أول الصحن لقمة، مشان بسم الله. ناكل. سلم ايديك يا رب. كيف طعمة الفحم؟ الله يسلم ايديك. كأنه مشوي برا، صح؟ نار سخن. انا بصراحة بحب اكل هيك سخن. في بقول استنى عمر رح اخرب عليك. صفصفتي، شو هذا؟ شو هالفن هذا؟ والله العظيم. oh my God. الله. نبيل مجد بتضحك علي لانه اجيت اسم السندويشه، الجبنة علقت وقع الدجاج. الدقوس رهيب بابا. بصراحة طعمة التدخين مش طبيعية. وقع الدجاج. سخن سخن. oh my God. بسم الله. على فكرة بدون دقوس ما طيب، بيعطيه حموضة وحرورة. أنا كمان، أنا كمان. حمودي، شو رأيك بصراحة؟ خامة. فخامة، صح؟ والله شاعر شهان. هلا الناس ميتين جوع. طلع سخن. الله يعطيك ألف عافية. بس حمود ايدك حمود. الدجاج كثير طري، كثير طيب. نبدأ. كثير كثير. طيب طيب. حامض وحار الدقوس، فكتير طيب. سخنة. ما شاء الله. حطها بالدقوس هيك. الله. في صحن عظيم. ايدك حمود. يمكن ما تنسى انها تحط تليفون صامت. يلا. أطيب مندي أكله بحياتي. صار شو عامله بالدجاجة هاي؟ مش فاهم أنا. شو ما في ولا صوت حاطين. والله العظيم رهيب رهيب حمود. حار. فت حمود، فت مرة. زمان ما اكلت رز، صح؟ طبعا اعزائي المتابعين، ام عمر او صفا متبل الدجاج من امبارح بالفرن بالثلاجة. والله الدقوس هذا عالم صراحة. الدقوس طعمة الليمون فيه رهيبة. عمر انا كمان. شو حط عليه مكونات؟ ليمون وايش؟ دقوس. دقوس، بصل اخضر حطيت، بصل ابيض، ثوم، وفلفله حلوة وفلفله حارة وبندوره. اوه. والليمون ما إلي ليمون، في قشر بكون مر. هذا طيب يعني. كيف بدنا ناخذ العظم هذا؟ بس كثير بشهي، حتى بيزبط مع جوا الدجاج الكولا. المشوي. كثير بيطلع طيب. ماما فخامة. هي عظمة صح؟ عظمة عظمة هي عظمة عظمة ما عليها. الله. سخن سخن. إذا وصلتوا لهون اكتبوا لنا مين بتتوقع يفوز، أنا وعمر ولا بابا حمود؟ وإذا وصلتوا لهون لا تنسوا اللايك والاشتراك. سخنة. وفية بس هدول أنا ما كله بحب. كله كله. أنا في أشياء ما بحبها. هدوء ما شاء الله، ما في ولا صوت. عند البطون طيب الدهون. اوه طلع شو، لا تلوموني، من جوا ابيض من برا احمر. الله لولو هيك، لولو هيك هاي. خلينا ننزل بابا، جرب بابا كيف بيعمل. شطر. خلص نص الرز. احنا فريق الوحوش اليوم على فكرة. سخن سخن. لف الكاميرا ماما. ما مشاركة بالتحدي ورا الكاميرا. انا على ال silent. في معنا واحد خامس اعزائي المتابعين ورا الكاميرا. راحت عليكم، لو طاولة كبيرة كان قعدت معكم. خلص المرة الجاية بنجيب بصراحة طاولة. اللون الأحمر عاطي الدجاج هيك، ما بعرف التدخين مع اللون الأحمر. انا بحط الدجاج هون مع العظم يعني. الله الله الله. ما بنعرف قديش ضل وقت، رح نتفاجئ احنا. اتوقع دقيقتين ضايع. كمان خلى المنبه 5 دقايق، والله ما كنا لحقنا. الله عيوني بلشوا طلع يلفوا. شايف هاي النكهة، هاي هاي السحر. wow رهيبة هاي بصراحة. على فكرة قربنا نخلص. كمان. اليوم انا ومحمد قررنا بدنا نخسره. انه انتوا تفوزوا احنا نخسر. كل هدول انت هدول. اعطينا اعطينا، انا مخلص. اليوم بابا وحمودة قرروا انه يخلونا نفوز لانه هن فازوا بالفيديو الماضي، فرأفة بنا. هن لو بدهم يخلونا كان وقفوا اكل او بطئوا، بس هو ما. أنا كمل. تعبت. واو، استسلمت؟ تعبت والله تعبت. وأنا تعبت كمان، بس أنا في عندي هدف اليوم. يا ساتر الله يستر. طعمك توم أو أي شيء ملعقة. خليني أنا عم باكل فكر بعقاب. العظم إيمو من الثانية مشان يبين قديش أكلته. لا هم أكلوا خلاص سبقونا. طلع لا بدنا ناخذ هذا الرز هيك بس شوية ليمون يا أعزائي. دقيق نلحق حبيبي. مخبوز قديش طيب. أطيب شيء بالأكل هذا. دقوس صح؟ خليك تذوق خلاص. شوف بجن. تعبت. دقيقة أول ما مرة. حسبنا حساب، خلينا نخلص خلص. شو صوانين؟ والله انا شايف كل بالصحن دجاج. لا والله، لا والله، اقسم بالله لا والله. لا هذا الجلد، جلد ما. جيب يا عمي جيب. ايوه ايوه ايوه، كل كل كل، هي هي هون هون. انا بقول لعمر ياكل. ذبحك فيها يعني. لا لا خلص بكيف، شكرا. الله wow wow. واضح مين فايز، ما في داعي للحكي على فكرة. صدقيني انا حبيت اعطيكم هيك دفعه معنوية. شكرا شكرا. اعزائي المتابعين رجعنا من جديد. نعم. العقاب لك وحموده رح يكون خلي بابا يغني انا البندوره الحمراء. لا، لا. قال الارنب لامه. طيور الجنة. تفضل المايك معك. ماما جابت لا، لا. baby. واحد اثنين ثلاثة. أيام زمان. ماما جابت baby. لا كملي. العقاب عليكم. كمل ها. انتوا حمود حمود baby حلو صغير. الفيديو رح نحط لكم يا اياه. الله حبيبي شو ذكي ومغندر. ماما جابت مودي. ايوه مودي. ايوه ايوه. حلو صغير يا يلا. عندنا شو ليش انا ماما انا جابت البندوره الحمراء. ماما ليش واحد، جابت اثنين، ثلاثة. لا البندوره الحمراء. انا البندوره الحمراء مزروعة بين الخضار. أيوة، تاكل أيوة. مني تشبع وتصير خدودك حمراء وتصير المهم خدودك. وهيك بكون وصلنا برنامج المواهب لليوم. وقال الارنب لامه. قال الارنب لامه انا حافظهم كلهم. اسمحي لي روح العب ماما. انتوا نوتة. قالت له لا انت شو بابا هاي جعبال غير جو بعد الاكل. جايك هستيري الاطفال. نشوفكم ان شاء الله فيديو جديد. حد جديد. عجبكم الفيديو او ما عجبكم حطوا like، اشتركوا بالقناة. تعليق احلى. بنشوفكم ان شاء الله فيديو جديد. حد جديد. bye. bye.